السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الناقة اللي ذكرنا الله عز وجل سبحانه جل جلاله عندها، لأننا نذكر الله عز وجل سبحانه عندها ثاني مرة، هل نرى أنها تخشع ولا ما تخشع؟ سبحان من تواضع كل شيء لعظمته، وذل كل شيء لقدرته، ودنا كل شيء من مخافته، عماد من لا عماد له، سند من لا سند له، القلوب له مفضية والسر عنده علانية، يعلم مثاقيل الجبال ويعلم مكاييل البحار، يعلم ما في وعرها وما في قعرها، خالق كل شيء بيده كل شيء جل جلاله في علاه، هو الذي أخرج المرعى، هو الذي جل جلاله في علاه أمره بين كن فيكون، قادر على كل شيء، بديع السماوات والأرض، أبدع في خلق العرش، أبدع في خلق جبرائيل، أبدع في خلق ميكائيل، أبدع في خلق إسرافيل، أبدع في خلق الجنة، أبدع في خلق النار، لا إله إلا هو جل جلاله في علاه، هو الذي تواضع كل شيء لعظمته وذل كل شيء لقدرته، عماد من